ده بابا جاي. مين اللي بوظ الشاحن بتاعي؟ اعمل نفسك بقى مش واخد بالك. يا ناصر رد عليا ما تنرفزنيش. بتقول ايه يا بابا؟ انت سامعني بقولك مين اللي بوظ الشاحن بتاعي؟ يا ناصر ما تستعبطش، موبايلك مقفول اصلا. انا قفلت عشان اكلمك. لا والله، لا مؤدب يا ناصر، مين اللي بوظ الشاحن؟ ماما بوظته يا بابا. ماما كذاب. اخدت الشاحن بتاعك يا بابا. وبعد ما خدت الشاحن بتاعي ماما قلب بالسلك كده. وقعدت تعمل بالسلك كده اهو، يعني بوظته. مش بوظته يا بابا. ولسه بتكذب؟ تعالالي موت يا بابا موت. طيب انا هخليك تبطل استظراف.